اللهم صل وسلم وزد وبارك على اشرف الخلق سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. Alors حبيباتي، كما شفتوا العنوان تاع الفيديو، غادي نشارك معكم واحد المحاجب اكسبريس، وصفه ناجحه، يعني اللي عمرها ما دارت الديول غادي يخرج، اللي ما عمرها ما دارت المحاجب غادي يخرجوا لها ما شاء الله مورقين. وصفه ناجحة 100%، والاهم من ذلك انها بدون عجينه، يعني ما فيها سميد، ما فيها فرينه، ما فيها دقيق القمح، ما فيها حتى حاجة، يعني بدون عجينه، مكون واحد اللي هو غادي نخلي لكم شوية نحرق لكم المراحل دوك تشوفوه معايا. Alors كيما شفتوا هنايا، توجدي la sauce تاعك فقط، يعني la sauce تاع الديول، يعني راهي باينة. كنت قطعت هنايا البصل شرائح، ولا تقدري ديريه في ال hachoir، ولا تقدري ديريهم بتيدي هكذا كيما تحبي، وديري له طماطم، يعني soit la sauce soit هكا تقطعي مع حبات les cubes هكا احسن، باش la sauce يعني ما تجي خاثره تاع المحاجب كاع، باش هكا باش ما تغبنكش، باش ما تسيحش معاك في الطاجين. Voilà حبيباتي، كيما شفتوا راني نكرمل في البصل تاعي، درت له الملح قد ما يذوب معايا ويدبل كاع مليح مليح، نضيف له الطماطم، يعني نجيب نضيف له la sauce، ومن بعد نخليه يزيد يعقد. Les épices باينين، زعتر وكاع على راسهم، وتقعدي تعقدي في la sauce تاعك. المكون حبيباتي هو الرقاق، يعني حنا في الغرب الجزائري نقولوا له الرقاق، هذيك الورقة الصغيرة دوك تشوفوه معايا ان شاء الله. المهم كل واحد واش يقول له، حنا نديرو به اطباق بزاف بزاف. Alors هنايا كيما شفتوا انا دائما هذا يكون عندي في الدار، يعني عندي، يعني كي نروح l'épicerie، كي نروح les supérettes، دائما هكا نتلقاه دايرينه، دائما خاص تكون عندي في ال congélateur. كي نتوحشوا المحاجب ولا نجو خارجين des fois نتعشوا برا ولا حاجة، ولا الاطفال تاعي يدوموندوه لي، ولا نجبد اكسبريس، يعني نجبد هذاك الرقاق نتاعي ونفاصوني، يعني كيما تفاصوني المحاجب، يعني عادي كيما تحلي الورقة تاع العجينة تفاصونيه normal عادي. دوك تشوفوه معايا في la vidéo ان شاء الله. Alors كل ما كانت الحبة تاع الديول هي حبه تاع المحاجب، يعني الحبة تاع الرقاق كبيرة، كل ما تجيك المحاجبه تجيك شابه وكبيره وما شاء الله تجي مرقه وكاع. Alors تفاصونيها، تعمريها ب la sauce، تفاصونيها وديريها في الطاجين ولا في المقله ولا في حاجة، ما تضيفي لها لا زيت لا والو، لانه هو اصلا يجي مزيت، يعني هو اصلا تحمر معاك الحبة وما شاء الله ما تجي يابسة، ما تجي حتى حاجة، يعني تجي كيما تماما كيما المحاجب. Voilà حبيباتي، غادي تسيوها ان شاء الله وتدعوا لي. ما تنسوش باش تابونوا للقناة الا كنتوا عاد جدد، نقول لكم مرحبا بكم وشكرا على الثقة تاعكم. وما تنساوش باش ديروا لي j'aime، هذاك ال j'aime، وتخلوا لي تعليق شباب الى عجبكم الفيديو. اكيد الى اللقاء الى فيديو اخر، سلام.